بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. إن شاء الله في الفيديو ده هنتكلم على إزاي أقدر أعمل في criteria programmatically. إحنا طبعا عملنا المثال ده قبل كده بالوير كلاس set where class، وادينا له وير condition معين وعملناها بوير كلاس برام، لأن أنا عملت define كمان اسمه إيه ده bind variable واديت له قيمة. فهنتكلم دلوقتي ازاي تقدر تتعامل مع الفي كرايتيريا. لو انت فاكر معايا لما جينا نتكلم عن الفي كرايتيريا قلنا ان انا في عندي ايه اوريدي في تابة هنا في اسمها في كرايتيريا. لما كنا بنعمل خطوات كنا اول حاجة بنعملها ايه؟ بنعمل كريت في كرايتيريا. احنا هنمشي نفس الخطوات بالكود، هاجي هنا نفس الموضوع بالظبط. هاجي هنا من الفيو اوبجكت، الفيو اللي هي طبعا كل اللي انا عامله اوبجكت من الفي اوبجكت اللي هو جيت امبلويز واحد واحد، تمام، اسمه في او. فقلت له هنا في او دوت كرييت فيو كرايتيريا. ففعلا هنا بيقول لي انا هكريت لك فيو كرايتيريا عشان يعمل اوبجكت منها. فبعمل هنا كنترول وسبيس وبختار انتر، فعمل لي هنا اوبجكت من في كرايتيريا هسميه في سي اللي هي الفي كرايتيريا. همشي نفس الخطوات معاك كأنك بالظبط كده جيت عملت هنا ايه create view criteria، وبعد كده تبتدي add element، صح؟ تمام. دي هنا عندنا اسمها view criteria row. فدي بنعملها ازاي؟ بنيجي هنا بنقول له من جوه بقى ال view criteria اللي هي ال vc dot create dot create view criteria row. وطبعا برضه في نفس القصة عشان يعمل object منها كنترول و A space هسميها VCR اللي هي view criteria row. دي اكنك بالظبط كده. فانا عملت هنا ايه؟ قلت له طب انا هعمل دي كرايتيريا، وابتديت هنا تبتدي تعمل ايه؟ اد element، وهتبتدي بقى تشوف ايه الاتريبيوت بيساوي ايه ومش عارفه ايه والكلام الايه اللي احنا اتكلمنا فيه قبل كده. طيب انا برضه هعمل كانسل عشان مفيش حاجه تتطبق هنا، مش محدش يقول لي انت كده بتضحك عليا وبتابلاي الفي كرايتيريا بتاعتك من جوه، لا. طيب بعد كده هبتدي فعلا بعد ما عملت رو هبتدي بقى هي اقول له والله الاليمنت بتاعي او الفي سي ار ان هي مثلا employee اي دي ايكوال كذا. فهقول له هنا VCR dot set attribute بياخد حاجتين object واسم الاتريبيوت. اسم الاتريبيوت اسمه ايه؟ هاجي هنا على الاتريبيوت نفسه وباخد اسم الاتريبيوت اللي هو اسمه ايه؟ department ID. خدت هنا اسم الاتريبيوت كنترول سي، وهاجي هنا طب ان الديبارتمنت اي دي هيكون بيساوي ايه او بيتعامل مع ايه او هيتست فيه ايه؟ هيتست فيه الاي دي اللي هو هيدخل لي من فوق. طيب انا كده فعلا خلاص دخلت اكني كده جيت على الفي كرايتيريا وقلت له انا هعمل في كرايتيريا معينه وده الرو فيها. ناقص بقى لان انا هنا شغال جوه كود ابلاي ال الفي كرايتيريا رول اللي انا عملتها دي اللي هي ان الديبارتمنت اي دي بيساوي كذا، اضيفها جوه الفي كرايتيريا. يعني هدخل اقول له الفي كرايتيريا اللي انا عملتها انا كده كريت كل حاجه زي ما بيقولوا لحالها. اقول له ضيف لي الفي سي ار ده، ادو جوه الفي سي ده، يعني الفي كرايتيريا رو ده حطه لي على الفي سي. ماشي اوكي. نعمل الخطوه دي بنقول له الفي سي دوت اد element. وفي ناس تانية بتستخدم insert row، فبراحتك add element. الاليمنت بتاعي اللي هو ايه؟ الفي سي ار، اللي هو الفي كرايتيريا رو. طيب وبعد كده خلاص بعد كده بقى هتابلاي الفي كرايتيريا. انت الفي كرايتيريا دلوقتي اتعملت وبقى موجود فيها ايه؟ رو.
طيب بعد ما بقى فيها رو هتحطها على الفي اوبجكت ده، فهقول له هنا في او دوت ابلاي فيو كرايتيريا. طب ايه هي الفيو كرايتيريا؟ اللي هي الفي سي. وبعد كده الفي او دوت اكسكيوت. كده انا فعلا خلصت شغلي. طبعا ما ننساش نعمل ريفورمات عشان الكود بتاعك يبقى ريدابل ويبقى الدنيا فيه سليم. طيب لو جينا فعلا دلوقتي هنعمل كلاينت انترفيس، هنكسبوز الميثود دي. طب تعالى قبل ما نعمل اكسبوز، لو انت بعد ما خلصت شغلك يعني عملت الابلاي في كرايتيريا وهنا هيعمل ابديت ومش عارف ايه والكلام ده كله، عايز بشكل بسيط تعمل كومنت يعني بعد ما خلص الشغل بتاعه وهي ابديت السالري ويحط بونص ومش عارف ايه والكلام ده كله، عايز مش يبقى بس كده على الشاشة وخلاص، تظهر التغيرات دي وتظهر فاليو، ولو قفلت الفيو اوبجكت بعدها او قفلت الشاشة ان انت تاخد الموضوع ده عليه خلاص ولا كأنك عملت حاجة. لا، انت عايز تعمل ايه بعد ما يخلص كل الحاجات دي؟ يكمل. فهقول له هنا get، خلينا طبعا في this عشان ما اكتبش دوت get db transaction دوت commit. يعني بعد ما تخلص كل الحاجة بتاعتك اعمل ايه؟ اعمل commit. ففعليا لو جينا دلوقتي كده دخلنا وعملنا client interface، وجيت على مستوى الابلكيشن، على مستوى الفي اوبجكت الابلكيشن مديول، سوري انا اسف، وجينا عملنا run وعملت هنا فتحت الامبلويز. ألاحظ هنا إن الديبارتمنت وصل رقم 20 عندي 6500 و13500، وطبعا مكمل جايب كل الأقسام يعني مفيش وير كونديشن ولا في أي حاجة. تعالى نطبق بقى الميثود اللي احنا عملناها. أنا هشتغل على القسم رقم 20 والزيادة بتاعتي 500. execute successfully. لو جينا للديتا مرة تانية هتلاقي بقى الفيو اتطبق. هنا 14,000 اللي هو كان 13,500، وده كان 6,000 بتبقى كام؟ بقى 7,000. وطبعا هم دول الداتا اللي مفلتر عليها بس لأن هو اوريدي بيفلتر على اي دي 1. فده في كده فكرة الفيو كرايتيريا بشكل بسيط أوي. طبعا إن المثال يكون واضح وبسيط بالنسبة لك. الموضوع تركيبة بسيطة، بتعمل فيو كرايتيريا في الأول وبعد كده من فيو كرايتيريا ده أول حاجة طبعا فيو أوبجكت، اوبجكت من الفيو اوبجكت نفسه، توصل للفيو اوبجكت وبعد كده من خلالها بتعمل في كرايتيريا، من الفي كرايتيريا بتعمل في كرايتيريا رو، وبعد كده بتسيرت الاتريبيوت اللي انت عايزها بالشروط اللي انت محتاجها. وبعد ما بتخلص كل الكلام ده بتبتدي تركب بقى الرو ده على الفي كرايتيريا، وبعد كده بتركب الفي كرايتيريا على الفي اوبجكت. ده بشكل بسيط المثال. السلام عليكم ورحمة الله.